عسلامة، مرحبا بكم، قاعدين نتفرجوا فينا كل، معكم مستر سيريوس في update تاع الجمعة هذيا. ما عنديش برشا حاجة نحكيها، c'est juste que je m'excuse اللي عملت retard، اللي مانيش قاعد نهبط في فيديوهات اللي normalement قاعد نهبط، اما قصت عليا ال connexion، عندي des problèmes de famille، donc ما نجمتش نهبط الجمعة هذيا. ال update هذيا ماهيش normalement ماهيش طويلة برشا، normalement ماهيش طويلة برشا. حبيت juste نقول اللي y a pas changement في ال crowdfunding، زدنا 10,000 ظهر لي و même pas sûr، خاطر يا اما تزادت وقت اللي انا قاعد نقول المرة اللي فاتت في ال update، يا اما ما تبدل حتى شيء، وانا كي شفت ال montant تاع الفلوس شفت بالغلط، حسبت ناقص 10,000، donc ما تبدلش ال montant تاع ال crowdfunding جماعة هذه، مش مشكل. شو باش نقول اخر؟ اي je m'excuse، donc هذيك الحكاية ال principale تاع ال update. Je m'excuse اللي ما عادش فماش برشا des vidéos، surtout que قصيت في l'épisode 14، que ce soit في الايفولاند، que ce soit في ال Dead Space. مش بالعاني، c'est que دخلت بالرسمي برشا برشا خدمة وبرشا changements حتى في ال chaîne YouTube نتاعي. فما حاجات اللي it's about time اللي نخدم حاجة sérieuse، surtout que تو la mauvaise nouvelle اللي confirmée، c'est que ما نجمش نعمل تاير فدا pour l'instant. C'est sûrement راكم سمعتوا بالحكاية اللي حكيت عليها في ال update اللي فات، اللي هي نتاع اسمها هي where the fuck is the fair use تاع يوتيوب، WTFU، اللي ماكله بعضها. فما حتى ال Four Dragon channel سكروها الجمعة ذي. فما عباد تبان على فيديوهات من 2011، 2012 تاكل des strikes، donc انا وليت نخاف حتى باش نهبط فيديو كيما هكاكا، ما عادش نجم. اما قاعد نخدم في ال contenu اللي باش يهبط جديد، حكاية باهيه. نحب نخدم حكاية sérieuse على الاخر، ما مش sérieuse كي sérieuse، اما نحب نخدم حكايه، نحب نخدم contenu travaillé، نحب نكتب سكريبت، نحب نسجل، نحب نعمل مونتاج تحفون، نحب نعمل حكاية اللي مش كان let's play. قاعد نسجل في الفيديو مثلا انا تو وكملت اسمها هذاك علاش تو باش نخدم حكاية معناها plus travaillée. كملت Dead Space 1 وكملت ايفولان 2. كملت Dead Space 1، déjà فما 10 épisodes de décalage، donc Dead Space 1 اقل من ايفولاند ب 10 épisodes، donc كملت Dead Space 1 قبل ايفولاند. اما ce que je veux dire اللي كملت les deux jeux هذوما، donc تو نجم je me concentre على les خدمة ما اكبر شويه، même si ما عملتش لا thumbnail، عملت حتى même pas uploadيتهم الحلقات، sinon راني هبطتهم لكم، راني عملتهم scheduled، alors que قصت لي connexion الايامات اللي فاتوا، donc ما نجمش نخدم جمله. حبيت juste نقول اللي فما طويلة شوية ال update quand même. قلت لي ما جابش، désolé، y aura plus de تايل فدا، خاطر بالرسمي c'était un risque à prendre حاجة كيما هكايا. انا مع الجماعة عملت ال pétition، كان تحبوا تدخلوا تشوفوها، ال pétition تاع ال fair use في اليوتيوب، صحوا عليها. كانت طالبه 500 واحد، وصلوا ل 5 ملايين، مش شويه، مش شوية حتى تعرف. اما بحكي كيما هكا، يا اما كي باش نذكر حكاية كيما هكا، واحد يولي يحط لقطة نتاع غنايه ولا aperçu نتاع musique تاكل بعضها. معناها فما شكون وصلوا، تعرف عملوا، وصلوا يسنسروا حكاية من ال domaine public، مثلا حكاية من مثلا روس تبع Game Grumps وكل، وصلوا عمل animation مرة، وصلوا سنسروه في غنايه نتاع opéra، même pas opéra، musique classique، سنسروه في غنايه musique classique. جاي يشوف شكون الشركة سنسرته وعطته strike، تلقى اللي هي شركة نتاع الغنية اللي مسنسره ما عندوش حق يسنسروها، خاطر domaine public الغنية اللي كيما هكاك كلاسيك، بيتهوفن وكل. اما شنو هي فازة؟ فما شكون عمل الريميكس تاع الغنية هذيك، جاب partie dubstep كل من الاول، électro EDM من الاول ومن الاخر، وفي الاخر في الوسط حط الغنية كاملة نتاع الواحد نتاع ال musique classique، donc plus ou moins il a réclamé الغنية نتاعو هو ردها. Donc العباد تفايلي des reports، تفايلي des content IDs وكلا بعضها تو، donc je peux pas travailler على حاجة كيما طيل فدا. باش نخدم على حاجة ما خير، ça va prendre du temps، un peu de temps. ما عنديش les moyens صحيح نعمل الحكاية نتاع donc qualité vidéo، ما تعملوش على الحكاية super méga طياره. لا عندي كاميرا تسجل 720 لا حتى شيء، الكاميرا اللي قاعدين تراو فيها تو هي اللي باش نسجل بها. Désolé على المنظر، خاطر déjà قاعد نسجل مؤخر اليوم في الليل. اليوم déjà ما عنديش connexion، nous sommes le 26 تو، bon، nous sommes le 25، كمان ماضي ساعة ودرجين تاع الليل، donc le 26. انا اليوم اللي هو نهار الجمعة باش نهبط نقعد في قهوة نابلودي فيديو هذايا، donc لين نهبطها. Désolé اذا كان ما جبت على حتى message، désolé اذا كان ما جبتش على حتى، اذا كان ما قلتش حتى لاصحابي معناها على bon anniversaire ولا حاجه. Déjà حبيت نعمل petite parenthèse نقول فيها للجماعة اللي اي واحد ما جاوبتوش على، ما قلتلوش على bon anniversaire، راك في مخي، c'est sûr. اذا كان اصحاب راك في مخي، راك اذا كان نعرفوا بعضنا، sinon juste connaissance sur Facebook، ما نكذبش عليك ما نقعدش نلوج برشا، كان نلقى وقت نقول، sinon لا. Sinon par exemple مثلا مجدي bon anniversaire، اسكندر bon anniversaire. حبيت نقول لكم زيد على اسمه شيكي، bon anniversaire شيكي، ونقول لكم اللي عملوا طلع على ال chaîne تاعها، تحط لكم ال lien quelque part في l'écran. عم طلع chaîne نتاعها، تعمل des animations، ما نحبش نقول style كذا كذا ونقول تعمل كيما كذا كذا، c'est un truc original، c'est vrai. تعمل في les sketchs وكل، تعمل في les cartoons، désolé على الكلمه، des comment dire، des comics، voilà، des comics sur Facebook وكل. Normalement تعرفوا les comics نتاعها. عملوا طلع خاطر تعمل فيهم en مش en plan، en format، voilà، format animé sur YouTube. تو je suis très content اللي قاعد تخدم. انا اصلا في بيت تفرجت في l'intro تاع ال chaîne نتاعها، بزاف ما قلت خاص les connexions، تفرجت في ما عرفهم، لا لا، quand même تفرجت في l'intro نتاع ال chaîne نتاعها، وبعد تفرجت في تاع ال puberty. عملت جو، juste طلع شوية في صوتك. انا ما تعملش غلطات اللي عملتهم انا في الفيديو نتاعي، صوتي واطي على الاخر، surtout في الفده déjà صوتي واطي على الاخر وما نعرفش نحكيش بكدا، donc ما يتسمعش. حاسيلو، donc نعطيكم ال lien تاع ال chaîne نتاعها، عملوا طلع، c'est très bien. كيف كيف bon anniversaire المويا، نعطيكم الواحد slash، ديما نغلط في الاسم، désolé désolé، slash باني ظهر لي. حاول تهبط des vidéos plus couramment، خاطر اي chaîne تبع ال gaming يلزمها تكون فيها بزيد contenu، ماكش قاعد تعمل في des revues ولا حاجة كيما هكاك. حاول تكون plus constante que les youtubeurs الاخرين، que تكون plus، c'est ça qui détermine بلاصتك في اليوتيوب. Sinon خاطر صحيح حكاية نفحة زاد du gaming، اما quand même ميسالش، لازم فما un peu de constance. Sinon هبطت فيديو جديدة هي، donc عملوا طلع ال chaîne تاعها كيف كيف، نحطها quelque part ال lien. شنو الاخر؟ نحط لكم l'aperçu quelque part، les liens في ال description. انا نبقاش نعمل في notation هذيك، c'est ça le truc، ما عنديش vraiment le temps، surtout que باش نابلوديها الفيديو هذايا في قهوه، donc صعيب شوية كان ناخذ نعمل la notation. شنو باش نقول اخر؟ قاعد نخمم، franchement قاعد نخمم في اني ناخذ جمعه pause الجمعة الجاية من اليوتيوب. تفصلوا، معليش، ما نعرفش علاش ما عنديش connexion، خاطر في بالي مازلت خلصت التليفون، ماشي. حاسيلو، donc ما نعرفش. قاعد نخمم ناخذ جمعه مش من اليوتيوب، genre نهبط لكم les épisodes scheduled، اما مانيش connecté على الفيسبوك، مانيش connecté على اليوتيوب، خاطر نحب je me donne à fond في الحكاية هذيك، في ال projet الجديد. ال projet الجديد كيما قلت الفيديو اللي فات، لازم نعمل، لازم ندهن الحيط. Déjà شريت ال matériel، لازم ندهن الحيط، لازم نحضر une partie. انا فرحان اللي عندي بيت assez كبيرة المرة هذه باش نجم نخدم فيها حاجات، نجم نجيب فيها عباد صحابي ولا حاجه، نجم نعمل فيها اللي نحب انا. بيت ça va quand même كبيرة بالنسبة للبيوت اللي جاني قبل، خاطر ديما نكري ديار وكل، donc البيت هذايا خير برشا، هذا احسن بيت خيتها. Donc عندي un mur كبير، ça va، نحب نعمل فيه partie décorée. انا نحب نقل البيت كل pour commencer، désolé، pour commencer نعمل partie من البيت. Donc خيت ال matériel، اما j'ai besoin de temps، خاطر مثلا باش تدهن بيتك يلزمك au moins une journée باش تدهن، باش تخلي تشيح، باش تنجمش تقعد فيها. Donc je serai pas connecté. ما نعرفش، نحب انا normalement عامل ال week-end قداش نعملها مع normalement. انتم قاعد تتفرجوا الفيديو هذايا، انا normalement وقتها قاعد نقد في الحكاية هذيا، خاطر قلت لكم عليها الجمعة اللي فاتت. Donc ما نحبش نسجل على fond blanc، ما نحبش نقعد نشري في قماش اخضر، alors que انا ما عنديش كاميرا باهيه. Donc اذا كان نعمل فاست ال chroma key باش نعمل نحي l'écran اخضر، نحط حكي تصويره ورايا باش تطلع فما ça va pas qualité، خاطر الكاميرا نتاعي ماهيش لك الكل. Donc je préfère حاجة بالرسمي فما ورايا. شنو اللي حبيت نقول؟ والله نسيت، ظهر لي c'est tout. ما تسباميونيش ب les jeux، خاطر قلت لكم انا كملت Dead Space 1 وكملت Evoland، باش تقولوا العب ذي العب ذي. كان ظهر لي شنو نلعب، اسمها Pokémon Nuzlocke Challenge، كان ظهر لي، خاطر pour l'instant نحب je me concentre على حكاية plus sérieuse. نحب نرجع نصور بترتيب، نحب نعمل شوية sport، زدت سمنت شوية dernièrement. شنو الاخر؟ ما نسيت شنو الاخر. نحب نلعب Dead Space 2، déjà انستاليتها وجربتها وتمشي بال enregistrement، donc خفيفة من غير lag من الاول. ما نعرفش، juste من الاول قال ال frame ما طاحتش من 30، ça va، نجم نلعبها، نجم نسجلها normal. Apparemment c'est tout، c'est tout. هذاك اللي عندي نقول. Donc حكينا شوية على ال crowdfunding، حكينا شوية على les projets جدد، حكينا شوية اللي malheureusement طاير الفده، c'est pas fini، اما c'est en stand-by. خاطر انا تو مع الجماعة اللي قاعدين يحاولوا يحكيوا، مش يحكيوا، يقنعوا العباد اللي لازمنا نتحركوا على اليوتيوب باش نحيو فصل، باش نصحوا فصل fair use. اما اذا كان وحدي ما نخلطش، واذا كان ما نخلطوش، déjà لازم نصلح روحي déjà، اذا كان ما نخلطوش مانيش باش نلقى les créateurs de contenu اللي يستعملوا في ال reviews وشيء هذاك، ماهوش يخلطوا يعملوا حتى شيء. حاصيلو، donc j'espère. اي هي حق حاجة اخرى، puisque انا وعدتكم اني فما كعبه طاير الفده spécial 3K، 3000 subscribers. Il n'y aura pas طاير الفده spécial 3K. الفيديو اللي قلت لكم عليها عندي مده باش نعملها، انا عملتها، ça y est، باش تفرجوا فيها بعد هذه بشويه. Donc بعد هذه ما نعرفش قداش. En tout cas مش برشا، puisque انا في نقعد في القهوة نبارتاجي الفيديو، donc حبيت لي من الصباح نقعد نمشي للقهوة غدوه، مش قرايه غدوه، خاطر الفيديو الاخرى هي l'épisode الاخراني طول الساعة غير درجين، راهو عذبني في المونتاج. اليوم قعدت نخدم فيه، كملته. L'intro épique، اسمع، هي l'épisode الاخراني تاع Hotline Miami، c'est bon، باش تفرجوا فيه نهار الجمعه، اليوم نهار 26. L'intro، اسمع، تفرجوا في l'intro، اقل من 25 secondes. اذا كان هذا الظاهر l'épisode، اقوى épisode عملته في حياتي، اقوى فيديو عملته في حياتي، من الاخر اقوى حاجة عملتها في حياتي. Surtout l'intro شيخت عليها. L'intro ايش حطها في l'intro نتاع ال chaîne نتاعي، ظهر لي وتجي، والله تجي l'intro تاع ال chaîne. حاسيلو donc ال cadeau نتاع 3300 plutôt 3350 70 70 70 subscribers، يعطيكم الصحة الكل، même si نعرف اللي مش برشا قاعدين يتفرجوا، اللي juste جماعة اللي juste يكوشيو subscribe، ما يقلقنيش ما حتى طرف، بالعكس يعطيكم الصحة اللي قاعدين يتفرجوا الكل، اللي fidèle واللي مش fidèle، واللي أول مرة تفرج تو، واللي أول مرة باش تفرج بعد عام ويرى الفيديو دي تو وقتها، معناها بعد عام ها يقولكش بيحكي على فيفري واحنا ماناش في فيفري. حاصل donc merci للجماعة الكل اللي قاعدين يتابعوا، يعطيكم الصحه. ما تركزوش برشا في شعري داخل في حيط، استانستوا بيه تحت ال bonnet. اليوم خرجت من salle de bain تو جيت لهنا. حاصل donc نتقابلوا très bientôt في ال suite، في ال fin plutôt نتاع let's play نتاع Hotline Miami، ونرجع مع les vidéos الاخرين journaliers ان شاء الله. نحاول نصب 3G باش نكونكتي، ما تسباميونيش بربي ما. وكملوا اعطيو les questions تاعكم في les jugements. ان شاء الله الجمعة الجاية ال jugement تاع الجمعة الجايه، مش ان شاء الله، انا je dois choisir تو باش نحصر روحي ب sujet باش نخدم بالسيف من عليا. انا من نوع العباد اللي كيما هكاك، sinon I will slack a lot. به sujet تاع الجمعة الجاية ça va être un bon sujet. لا قررت، c'est bon، انا قررت في مخي، désolé مش نقول لكم تو، اما ça va être un bon sujet. برشا عباد سالوني عليه كيف كيف، لا تصاحب لا حتى شيء، برشا عباد سالوني عليه، صحيح ماهوش تبع القراية زاده، اما it's gonna be good because c'est un problème اللي برشا عباد يعانيو منه، برشا عباد، وحتى اللي ما يشلقش، برشا عباد يعانيو منه. Donc c'est sûr فهمتوا شنو هي يا جماعه، اللي يتبعوا شوية راهم فهموني، خاطر قلت انا ال sujet علاش نحكي فيه. Bref، اذا كان عندكم des suppositoires، اذا كان عندكم des propositions والا des questions تحبوا نجاوب عليهم في jugement، خاطر il y aura des jugements en vrac، genre نجاوب على les questions تاعكم انتوما، pas vraiment في un sujet معين ولا حاجه. اكتبوهم في les commentaires، jugement point d'exclamation deux points وال question تاعك، ولا ouch، والا par email. ريت les emails نتاعكم، désolé راه ريت les emails نتاعكم ما خدتش جاوبت. شو les emails اللي جاوني قبل نهار، نقول لكم نهار شنو، قص les connexions قبل le كيش قصت لنا الاثنين. شنو نحكي لكم، نتفرج كومنتيشاتي حقا تاع Walking Dead تقص على connexion، يا نهار اثنين نهار ثلاث قص les connexions نسيت. En tout cas ريت les mails اللي جاني من à partir من نهار الاثنين، ما جاوبتش عليهم، c'était pas trop، اما les messages و les commentaires c'était فما كعبات. حاصلو donc هي وضربت صبعي حتى ولا مش على الميكروفون في c'est pas un jugement في الحتة هذايا. Il y aura mini jugement زاد الجمعة هذيا قصيرة شوية تاع افريقيا، هي انا ابليتها عندي جمعتين، وكل جمعه نخش نهبطها وننسى وما نهبطهاش وش جمعه، خاطر في اخرها ديما نقول have a good weekend ولا حاجة كيما هكا، suite تاع ال week-end ولا، donc باش نهبطها كان وقت كان هرج كان في ال week-end. حسيت donc نخليكم نقول لكم très bientôt، portez-vous bien. لحظة باش نهبط الفيديو ما نعرفش باش نختار النهار، قلت لا نربطش روحي بحكاية temporalité. هاي.